فيها تاريخ 1943 الموافق 1943 1362 هجرية. سجل هذا الظهير، ها هي، سجل هذا الظهير في الوزارة الكبرى بتاريخ 8 ذي الحجة الموافق 9 دجنبر سنة 1943. ها انت كما كتشوف الظاهر واضح، الخاتم ديال المغفور له محمد الخامس رحمه الله واضح، كلشي واضح الحمد لله. الاسماء ديال العائلات ديالنا حتى هي واضحة. ها هو لقد شاركنا ابن عمنا النفيس سيدي محمد بن عمر العلوي البلغيتي مع كل من ورثة مولاي عبد الحفيظ ورثة مولاي هاشم منتوجات ضريح الولي سيدي عبد الرحمن مول المزمار بشاطئ الدار البيضاء، وقسمنا المنتوجات بينهم ثلاث: ثلث للنفيس المذكور، والثلث لورثة مولاي عبد الحفيظ، والثلث لورثة مولاي هاشم، وخصصنا بهم على النسبة المذكورة بشرط القيام بإصلاح عدم، وهنا يمكن هذه كلمة ديال التغيير، عدم التغيير، زعما الضريح غيصلحوا أي حاجة طرات فيه يصلحوها، وهما اللي مكلفين به. الظاهر واضح وبين. شكرا. العفو. عمرونا في الجير هادو كنا.